احمد بس. لا دي حاجة حلوة. حاجة حلوة. حاجة حلوة. وشك ما بيقولش انها حاجة حلوة. معلش انا عايز انزل. معلش. احمد ولا ايه؟ يا بنتي ايه؟ حاجة وطالع منها حاجة. لا مش حاجة وطالع منها حاجة. دي حاجة حلوة. ما تخافش. طبطب عليه. انا ليه قرفان؟ قول له ما تخافش. يا جدعان ده ايه؟ انا عايز اقوم. يا الله هيقوم هيقوم هيقوم. عايز ايه؟ هيقوم. احمد هو اللي بيعمل. احمد هو اللي بيحل، انت مالك؟ هيقوم. هو انتوا حاطين ايه في الكرتون؟ انا قلت لك حط ايدك؟ لا. طب خلاص بتعيط ليه؟ بس اهدى. ماشي انت حط. انا بتنيل احط ايدي، انت مالك؟ نعمل ايه في احمد؟ مقلب. حط ايدك. انت خايف ليه؟ حاجة عادية. يا جدعان ده ايه؟ ده صرصار؟ لا مش صرصار. مش صرصار، انا هجيب لك صرصار يا احمد. هو انا مجنونه؟ ده صرصار؟ لا. طب يا جدعان انا مش عارف ده ايه؟ فراشة؟ فراشة حاجة حلوة. انت عامل كل ده وفاكر انها فراشة؟ جرادة. جرادة؟ اه. يا جزمة وخلينا كل ده قاعد عمال احط ايدي على الجراد؟ يا انت كنت عارف؟ عشان كده كنت خايف في الاول وخليت